السلام عليكم. الإنسان بطبيعته فضولي، فمنذ أن يولد ويبدأ الوعي بالتشكل عنده يبدأ بالملاحظة والتساؤل عن كل شيء يدور حوله. ويبقى أهم سؤال يخطر على الإنسان هو: لماذا الأشياء عند رميها ترجع إلى الأرض ولا تطير إلى السماء؟ لماذا نمشي على الأرض ولا نستطيع الطيران؟ لماذا الأشياء تسقط؟ لماذا ولماذا ولماذا؟ حقا فالإنسان يتعب بتساؤلاته. إذن وكما نرى فالجاذبية شيء الجميع يستطيع معرفتها، فالطفل الصغير يكون مستوعب أن الأشياء لا تطير من تلقاء نفسها، وأنه إذا رمى شيء في السماء المفروض أنه يرجع وينزل إلى الأرض. وحتى الحيوانات على قدراتهم المحدودة استطاعوا فهم هذا ولو بشكل بسيط. فمن الواضح أن المخلوقات الحية لها فهم فطري للجاذبية، ولكن وفي أغلب تاريخ البشر لا أحد كان باستطاعته الإجابة على كل هذه التساؤلات، ما عدا بعض الأشخاص الذين كانت لهم إجابات سطحية وغير منطقية بخصوص هذا الموضوع. حتى نزلت تفاحة على رأس الشخص، ويا سبحان الله تلك التفاحة حركت عقل هذا الشخص ليكتشف شيء لم يفكر فيه أحد من قبله. نيوتن هذا استوعب شيء خطير غير مجرى الفيزياء، فهو قال أن كل شيء عنده كتلة عنده جاذبية. يعني الأرض عندها جاذبية، الشمس عندها جاذبية، أنت عندك جاذبية. فمثلما الأرض تجذبك إلى الأسفل أنت أيضا تجذبها، فأنت تجذب كل شيء حولك، وكل شيء حولك يحاول أن يجذبك، فكل شيء يجذب كل شيء. ستقولون لي كيف؟ أنا الآن أجذب الأرض؟ ما هذا الكلام؟ حسنا، فهناك فرق بين جاذبيتك وجاذبية الأرض. فقوة جذب الأرض كبيرة جدا لأن كتلتها عملاقة، فكوكب بهذا الحجم والكتلة أكيد أن جاذبيته ستكون أكبر من جاذبيتك، لذلك فأنت لا تستطيع التأثير عليه. فكلما زادت كتلة جسم معين كلما زادت قدرته على الجذب. فوصف نيوتن للجاذبية يجعلك تراها وكأنها حبل مربوط بين جسمين، الاثنان يسحبان بعضهما البعض، والأثقل فيهم هو الذي يجذب الآخر. هذه النظرية لم تنحصر في أنها مجرد فكرة فقط، بل أخرجت لنا معادلات مكنتنا من حساب كتل الكواكب وسرعة دورانهم والعديد من الأشياء، وكانت تعطي نتائج جدا جدا قريبة من الواقع. ولكن رغم ذلك كانت هناك نقطة غير مكتملة في هذه النظرية ولم يستطع نيوتن تفسيرها، وهي كيف أن المادة تجذب، كيف أن الكتلة تجذب، كيف تصير كل هذه الأمور. فظلت الأمور على هذا الشكل إلى أن جاء عالم فيزيائي اسمه ألبرت أينشتاين، وأنا لا أحتاج أن أعرفكم عليه لأن الكل يعرفه. فهو جاء بتصور جديد للجاذبية، ويتمثل في أن الفضاء مزيج بين الزمان والمكان، أي الزمكان. فالرجل تخيل بأن الكون شبيه بمكعب ثلاثي الأبعاد، يتميز بطول وعرض وارتفاع، ويستطيع أن يتشوه. ولأبسط لكم الصورة أكثر سأفسر لكم الأمر بورقة ثنائية الأبعاد تتميز بطول وعرض فقط بدون ارتفاع. إذن فلنتخيل أن هذا هو الكون، ولنفترض أننا وضعنا فيه كتلة كبيرة جدا ككوكب الأرض مثلا. فكما نلاحظ فبسبب حجم الكوكب الضخم يتشكل تشوه وانحناء أسفل الكوكب، فكل شيء يقترب إلى ذلك الانحناء ينجذب إليه ويقوم بحركة دائرية حول الكوكب تقريبا كما يفعل القمر. وهذا الأمر ينطبق على كل جسم موجود في الكون، وكلما زادت كتلة الجسم كلما كبر الانحناء وجذب إليه كواكب أكثر، وهذا الانحناء هو الجاذبية. فهذا هو التفسير الذي جاء به ألبرت أينشتاين. فهل تظنون بأن هذه النظرية التي خرج بها أينشتاين فسر بها كل شيء عن الجاذبية؟ الإجابة هي لا. ففي السماء هناك مجرات كثيرة، وبعض منها تكون مجموعة تضم عدة مجرات وتتحرك في نفس الوجهة وكأنهم موضوعين في إناء واحد. والشيء الغريب هو أن هذه المجرات تتحرك بسرعة رهيبة
وبحركة عشوائية. فمن المفروض أن سرعة دوران هذه المجرات ستؤدي إلى تطايرها خارج المجموعة، ولكن فالعكس هو الذي يحدث. فالمجرات تمتلك كتل كبيرة وكبيرة جدا، وللمحافظة عليهم في مجموعة واحدة يجب أن تكون هذه المجموعة تمتلك شيء أكبر من الجاذبية، شيء قادر على جذب هذه الأحجام والكتل العملاقة دون التطاير إلى الخارج، شيء يتميز بكتلة مرعبة يستطيع جذب أي شيء بواسطتها. فإذا جمعت كل الجاذبية الموجودة في الكون لن تستطيع أن تصل إلى جاذبية هذا الوحش العملاق. أيضا هناك شيء عجيب تم رصده في السماء، حيث تم ظهور مجرة واحدة في مكانين مختلفين في نفس اللحظة. فتساءل العلماء ولم يفهموا كيف لمجرة واحدة أن تظهر في مكانين، أليست هي مجرة واحدة؟ فكيف يقع هذا الشيء؟ فهذا غير منطقي، فمن المستحيل أن يظهر شيء في مكانين وهو شيء واحد. والحقيقة هي أن المجرة موجودة فعلا في مكان واحد، ولكن نحن الذي نراها في مكانين مختلفين. وهذا راجع إلى أن أشعة الضوء المنبعثة من هذه المجرة تتعدى على شيء يتميز بجاذبية هائلة، فيفرض على الأشعة المنبعثة الانعواج لتتخطى جاذبية هذا الشيء. هذا الانعواج يؤدي إلى انقسام أشعة الضوء إلى شعاعين اثنين، فكل شعاع يبعث أشعة الضوء الحاملة لصورة المجرة من مكان مختلف، فتظهر لنا صورة المجرة من مكانين مختلفين وهي في الحقيقة من مكان واحد فقط. وهذا حدث بسبب جاذبية هائلة أجبرت أشعة الضوء إلى الانقسام إلى قسمين، كل قسم ينقل صورة أو بالأحرى ضوء نفس المجرة إلى الأرض. أكيد أنكم عرفتم هذا البنيان العظيم صاحب هذه الجاذبية الهائلة، لأنه هو موضوع الفيديو بالأساس، وهو المادة المظلمة دارك ماتر. فهذه المادة تعتبر أحد أكبر الألغاز في فيزياء الفلك اليوم، فهي شيء لا يرى لأنها لا تبعث أي ضوء، ولذلك سميت بالمادة المظلمة. بالإضافة إلى أنها مادة لا تتفاعل مع أي شيء، وبطريقة ما تستطيع جذب كل هذه الأشياء. والمادة المظلمة لها طاقة مظلمة، وهناك معلومة خاصة بهذه المادة ستفاجئكم إلى حد كبير، فهل أنتم مستعدين لسماعها؟ إذن فالمادة المظلمة دارك ماتر موجودة في الكون بنسبة 73%، أما طاقتها المظلمة فهي موجودة بنسبة 23%، وإجمالي نسبة تواجد هذه المادة مع طاقتها هي 96%. فهل استوعبتها جيدا؟ فهذه المادة تمثل 96% من الكون بأكمله. فالمجرات والكواكب والنجوم والكائنات الحية وكل شيء نعرفه في هذا الكون لا يمثل سوى 4% فقط. ففي الحقيقة فنحن لازلنا لا نعرف أي شيء عن هذا الكون رغم كل هذه التطورات التي وصل إليها الإنسان. والمعلومة الثانية التي سأخبركم بها هي أنه فقط هذه الأشياء التي نعرفها عن هذه المادة، فمن الصعب تحليلها أو رصدها لأنها لا تبعث أي ضوء، على الرغم من أنها متواجدة بكميات هائلة في الفضاء. فهناك فقط بعض الفرضيات بخصوص هذه المادة ولكنها غير مقنعة. فالوضع يقف في هذه النقطة: العلماء يدركون بأن هناك جاذبية في الكون مصدرها شيء، هذا الشيء يطلقون عليه المادة المظلمة. هذه المادة جعلت العلماء يشككون في الفرضيات السابقة التي تم التوصل إليها، ومن يعلم فقد تؤدي هذه المادة إلى إبطال بعض النظريات التي كانت وما زالت تطبق إلى يومنا هذا. وقبل أن ننهي الفيديو فلا تنسى أن تغير لون زر الاشتراك إلى اللون الأبيض لأنه أفضل من الأحمر، وخاصة عندي، لذلك فغيره الآن وفعل زر الجرس لتتوصل بالفيديوهات القادمة. وبإمكانكم مشاركة الفيديو مع أصدقائكم لتعم الفائدة، ووصلوا الفيديو إلى أكبر عدد ممكن من اللايكات. وأستودعكم الله الذي لا تغيب ودائعه، ونلتقي في الفيديو القادم إن شاء الله.